السلام عليكم البنات، كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الظروف يا ربي. بالنسبة للبنات لقيت واحد التساؤل اللي بزاف ديال البنات تيسولوني عليه. اول تساؤل بعدا، مالكي ما لقيتيش تترمي فيديوهات؟ انا راه معكازه، انا من النوع اللي معكاز بزاف. من كنبدا النعاس كنشدها واحد المدة عاد كترشق ليا، عاد كنقلب علاش غندير هذا الفيديو، علاش غندير، غنشوف شي سؤال اللي كيجيني بزاف، كنلقى واحد السؤال اللي هو اللي تنخدم عليه. هذه هي اول حاجه. ثاني حاجه، السؤال اللي جيت انني انا نجاوب عليه وندير عليه فيديو هو بغاو بنات بزاف soin protéine. soin protéine راه تقدري ديريه في الدار وتقدري ديريه في الصالون، خاصك غير يكون عندك المنتوج اللي هو يكون كيستحق انه يكون soin protéine. بحال البنات اللي كيديروا عندي البروتين تيقولوا لي حقا طلعوا لي les racines، دابا ما عنديش باش نجي نصاوبو وبغيت شي soin اللي هبط ليا شوية شعري، عافاك يكون انه زويون. هذيك كنقول لها واخا راه كاين. من تنجي نقلب كنلقى shampoing و masque، تنلقاهم حتى هما زويونين في المتناول، بحال المكاداميا اللي كنت déjà درت لكم عليها فيديو وراها كاينه دابا حاليا ورايا، راه هي حتى هي حاضره. وكاينه بزاف ديال les marques. انا حاولت نقلب على شي ماركة اللي يكون فيها l'ampoule و en même temps يكون فيها ال masque وال shampoing وال soin، يعني يكون soin متكامل. لقيت واحد la gamme اللي بزاف البنات كيهضروا عليها في السوشيال ميديا، بحال يوتيوب، بحال بزاف بزاف المواقع. لقيت باللي كاين واحد المنتوج اللي هو زويون وفي المتناول ديال البنات انهم يقدروا ياخذوه ويقدروا يشريوه من ورا ما يديروا البروتين. في نفس الوقت غادي تعالجي الزغبه، وثاني حاجة بحال كتجدي البروتين، كتعاودي تجديه غير بهاد ال soin. الا كان البروتين هبط لك شوية راه كتقدري انك تغدي ديك الزغبه ديالك مزيان. بالنسبة للبنات، البروتين راه من كيمشي les pointes راه تقدري انك تعاودي غير les pointes، تقدري انك تعاودي غير من واحد البلاصة اللي طلع لك فيها حتى لتحت. لا، حاليا دايرين promotion في البروتين. قبل ما ندخلوا نوريكم المنتوج اللي انا جبتو لكم، دايرين ليه 400 درهم، جميع انواع الشعر الا الشعر اللي طويل وشوية عامر، هذاك الثمن ديالو بوحديتو. كيف ما كتعرفوا البنات، قلت لكم لقيت بزاف ديال التساؤلات ومشيت قلبت، لقيت واحد la gamme ديال البروتين راه غادي تكونوا شفتوها وخديتوا عليها فكره، ولكن انا جيت نوضح لكم هاد الفكرة مزيان بعد ما انني خديته وشفتو وما يعني عن تجربه عاد جبت لكم الفيديو. كيف ما كتعرفوا البنات، هاد ال shampoing وال masque غزالين، كاين فيها ال shampoing وال masque وال sérum، وكتلقاي فيها حتى البروتين ديالها، كاين حتى البروتين ديالها، وكتلقاي فيها l'ampoule. l'ampoule بحال كيعطيوها لك بالمجان مع la gamme ديالها. l'ampoule كتلقاوها مع الشامبوان، كتلقاوها في هاد ال sachet. في الصراحة انا راه درت déjà الفيديو، جاتني appel مشى ليا الفيديو و l'ampoule كنت خويتها في القرعه، ما لقيتش كيفاش ندير، ما نقدرش ندير فيها شي حاجة اخرى ونرميها. المهم انا غنعطيكم الاهم في هذا الشيء. هاد البرة هادي كتلقاوها في هاد ال sachet فحال هكا، كتلقاوها فحال هكا في هاد ال sachet هادي. يعني الا ما لقيتيهاش في ال sachet راه كيكون deuxième، ماشي يكونش ال premier في الشامبوان. هادي اول حاجه، حيت انا خديتهم بجوج، خديت ال deuxième، خديت ال premier، وال deuxième كنت خديته ما لقيتش فيه بعدا اول حاجة كاع البرا. هادي كتلقايها ملومباليه بالبلاستيكه مزيان. هاد الكارطونه هادي كتلقاي فيها هاد l'ampoule، حقاش كاين اللي كيحيد l'ampoule وكيبيعها بوحدها، l'ampoule بوحدها كيبيعها. كتلقاي هاد l'ampoule فيها بحال الزيت الرومية اللي كنطيبوا بها، ما كتلقايش فيها بحال الماء، كتلقاي بها الزيت الرومية، كتلقايها صفراء. هادي ضروري هاد المعلومة هادي. من ورا ما كتلقاي هاد البرة هادي، كتشدي داك l'ampoule اللي فيها دوك les vitamines وكتحلي الشامبوان ديالك وكتكبيها في الشامبوان وكتحركي مزيان فحال هكا، وكتشدي القرعة وكتبقاي تمخدي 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 حتى يتميلونجا الشامبوان مع l'ampoule. هادي راه انا الصراحة راه كبيتها في الاول ومشى ليا الفيديو، تمحى ليا، ما جيت فين enregistrer حتى مشى. المهم البنات، من وراء ما انكم كديروه في الشامبوان بحال هكا، كيجي الغسيل. من كتبداي تغسلي، كاين اللي كيغسل شعرو غير شويه، كيدير غير شي شوية الشامبوان وكيغسل شعرو، وكاين اللي كيدير الشامبوان بزاف وكيغسل شعرو، وكاين اللي كيدير غير شي شويه، وكل واحد وكيفاش كيدير. غتغسلي شعرك عادي كيف ما انت كتغسليه، كيف ما معوده انت كتغسليه. من بعد غديري هاد الماسك. انا نعطيك فكرة تقدري ديريها اللي هي كندير انا كتعجبني. اول حاجة من ديري الماسك تخليه واحد شوية حتى تحكي وتسالي وتغسلي. الا مشيتي للحمام، ما مشيتيش تخلي واحد نص ساعة وتتغسليه. حتى ربع ساعه. مهم شوفي نتيا الوقيته اللي تناسبك انك تغسلي. كتغسلي شعرك مزيان بهذا الماسك والشامبوان. صراحة راه soin زويون، يعني غير خوديه وخدمي به من وراء البروتين. وكي فيه بزاف ديال في la gamme ديالو، فيه بزاف ديال المنتوجات ديالو. صراحة انا دابا حاليا توفرت غير الشامبوان و l'ampoule وال masque، ودابا حاليا راه متوفر عندنا في الصالون بثمن مناسب، soin بال casque à vapeur، كنزيد معاه انا ال casque à vapeur. وتقدري انك تاخدي ديريه في الدار. الثمن ديالو حتى باش انك تشريه راه مناسب، كاين اللي بسيطاتو كاين اللي بسيطاتوش. الشامبوان ب 150 والماسك ب 150، تقدروا تلقاوهم قل وتقدري تلقايهم اكثر، كل واحد وكيفاش كيبيع المنتوج ديالو. المهم انا خديتهم ب 150 150. كيف ما قلت لكم البنات، اللي بغيت نقول لكم انه هذا راه معالج وفي نفس الوقت كيغذي الزغبه وكيخليها lisse، يعني كيساعد ان البروتين يبقى في الزغبه ديالك. ولا بغيتو شي معلومات اخرين ولا بغيتو شي تساؤلات وحدين اخرين، عافاكم خليو ليا commentaire. وبالنسبة للبنات اللي كيدخلوا عندي في الواتساب كيسولوني على زيت الحشيش، حيت كنت خليت فيه بين قوسين النمرة ديال التليفون ديالي، وكيقولوا لي علاش ما بقيتيش ترمي فيديوهات. صراحة انا ماشي ما بقيتش نرمي فيديوهات، انا راه معكازه، كتكون عندي بعض المرة الخدمة ما كنلقاش كيفاش ندير انني نسجل فيديو، بعض المرة كنحشم انني نسجل فيديو، كل مرة والكانه ديالي. بالنسبة للزيت ان شاء الله باذن الله يكون عندي متوفر، ولكن ماشي زيت الحشيش. عطيني عفاك امي داك زيت الحشيش اللي ليها داك الخضر. راه كنت جبتو لشي كليانات كانوا قالوا لي عافاك بغيناه وهادي، وجبتو ليهم، وفاش جبتو ليهم ما جاوش ليه، ولكن راه تباع ليا. بغيت غير نقول لكم هاد الزيت هذا راه لقيت عليه انا اقبال، ولكن راه ان شاء الله باذن الله غادي ندير الزيت ديالي ديال الصالون كونو زهير ان شاء الله. البنات اللي بغاتو تواصل معايا، انا غادي نبارطاجيه معكم هنا ان شاء الله في الحساب ديالي. وكيف ما كتشوفوا هذا هو الزيت اللي كنت قلت لكم. اللي بغات تسولني على شي حاجة ولا بغات، عفاكم خليوها لي في commentaire. وبالنسبة للبنات اللي تيدخلوا عندي الواتساب على زيت الحشيش، راه حاليا متوفر عندي واحد ال quantité غير هي غير اللي قليله، وغادي ندير الزيت ديال الصالون. وكيف ما كنبخلش عليكم بالفيديوهات بالتساؤلات ديالكم، كتلقاو ديما عندي الاجوبة بالدليل. كنتمنى ما تبخلوش عليا ب les likes، وشكرا لكم البنات بزاف بزاف.